السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معكم ايمان من مجوهرات فاتين. مرحبا بكم معنا في لايف جديد. نتسناكم تدخلوا باش نبداو. عندي بزاف د الحوايج ما نوريكم اليوم. مرحبا ب اون بيرسون اللي كتشوفنا 5 بيرسون. ميرسي بوغ لي كور. ما طالعش شكون كيديرهم. سلام حياتي تسنيم شيماء مرحبا بك. الهام سلام مريم. ميس غاية سلام مرحبا بك. سلام منى. سلام أمينة. زينب حسنة الغزالة هي انتي يا حبيبة ديالي. فاطمة الزهراء زروال سلام صفاء مهدي. الابراهيمي نزهة مرحبا. مساء النور وصال صديقتي ايمان. اون ام بوكو. حتى انا كنحماق عليكم منية وحده. نجاة سلام سارة. سلام لبنى. سلام عثمان. سيم مرحبا. سلام عيشة. صباح مرحبا بك. سلام سناء. تحية لهشام وصفاء اللي حدايا كيصوروا لكم لي زارتيكل. شيماء لاباس عليك كي درتي مع البرد؟ الحمد لله حبيبه ديالي صافا. سلام جليله. سلام سعاد. ريتاج مرحبا بك. لا يخطيك وصال. سلام مريم. سلام تحيه ليك وداد من سطات. سلام ايمان راكي غزاله ومنوره. لا يخطيك حبيبه توريا ويناتك اللي غزالين. ريتاج فاتين عيان راكم عارفين مع لوحه هكا ما كتقدرش. سلام رجاء. سلام سناء. ناديه كاين شي جديد؟ ضروري من الجديد البنات. انا لابسه لكم لا برومو ديال الغيفيون. فوالا عرفتي البنات هاد لا شامبوندونتيف غيان ادير والله. حنين الصمت. لا يخطيك عافاك اختي. ورينا اونصومبل ديال الميمه يكون موين او اونصومبل ديال الكرو. اي ميرسي مرحبا منيا حبيبه ديالي. داكوغ غنوريهم لكم توجور او سي بي. لا يخطيك رشيده. ورينا النباله الكبيره واخا. صباح ترحب بك الجنه ديما راكي منوره. لا يخطيك صباح. صافا الحمد لله على كل حال. سلام فاطمه. انا توحشتكم نورا ضروري. ساميه. سلام زهره رباع. سلام مريم. شحال عافاك هاد لا برومو. قولي ما كتعاني باش تصور لكم. سلام فدوى. شيماء حتى انا راني مسطات وراني شفت الجديد في عنقك. باينه شي حاجه طوب. قربي نشوف بلاتي صبرا. سلام عزيز. الهام مرحبا بك. سلام فاطمه. سنسله تاع الحضور واخا حبيبه ديالي. البري ديال السنسله ديالك اختي ايمان زهر رباع. غير صبروا راه ما كايناش غير السنسله. كاينه السنسله كاينين لي بوكل اي كاينه لا غورميت. فريمون البنات هادو طوب. هذا لا برومو ديال الغيفيون درناها ليكم. وبالمناسبه اللي غيكوموندي اي حاجه من عندنا في شهر 12 وغادي توصلوا لا كوموند ديالو غيخلي لينا اون نافي في لاباج اوفيسيال ديالنا غادي يكون عنده لا شانس انه يشارك معنا في طومبوله اللي غادي تكون فيها اون شين بوندونتيف او دي بوكل. مونطخ لي بوكل كو تو بورت. داكوغ راشو رشيده. دي فوالا حبيبه ديالي كيجيو بحال هكا بهاد لاشين. هاد لو ستيل لي اونيك بهاد لي بيرل اون كولور كيجي غزال. فوالا ولد فاطمه. سلام فين هاد الغبور غير الناس يجي. سلام لكل فتيات. قولي لي يسرى وجات ما فهمتش فاطي. سلام بعدا دي فهمنا. توحشناك لاله ايمان. توحشكم الخير فاطمه الزهراء. انا توحشتكم كاملين. سلام اختي تبارك الله عليك. لا يخلطيك. سهام سلام اختي عافاك. وريني الانصومبل ديال ديما. واخا عندي دي زونسومبل هنا انا غادي نوريهم لكم. غير نتسناكم تدخلوا كاملين باش نبداو ان شاء الله نوريو كاع هذاك الشيء. ورينا عافاك شي بوندونتيف روميين في حدود 2000 درهم حتى 2300 واخا سناء. زين كاين شي جديد ضروري من جديد. بونسوار سيل تو بلي غورميت بور بيبي فيه برينون. شيماء حفيظ كنصيبو محبه ديالي سور كوموند. خلينا ميساج بريفي ونشرحوا لك اكثر. سلام صديق طالبي. سلام اختي ممكن تورينا حبيبه المرياج واخا بشرى مرحبا. خديجه مرحبا بك حبيبه ديالي. سلام هاجر. سلام زازا. نجوى بن غورميت الخميسه حبيبه واخا حبيبه ديالي.
محمد خليل سلام. خديجه منوره بوجودكم. اسماء رانا بزاف ديال الناس البنات غادي نقول لكم واحد الحاجه، غنخرج على الموضوع ديال لو لايف. بزاف ديال البنات كان كيحسب لي كون رانا درت الفولار ديفينيتيفمون، رانا ما درتوش وقلتها لكم ديجا، غير كنت باغيه نديرو، درتو في واحد لا بيريود وصافي. رانا ما كنتش دايره الفولار. وفي الفيديو ديال الطنبوله بزاف ديال لي كومونتير فين هو الفولار، فين هو الحجاب، فين هو الحجاب. انا راه ما كنتش دايره الحجاب. جليله تسناي ندخلو كاملين باش نوريكم. لا يخطيك انا جات. سهيل سلام. انا بغيت سلسله يكون دايره ديال الحضور. ياسمينه فير فردوس. واخا حبيبه ديالي انتي الطوب وكتلبس طوف. نتوما اللي طوب حبيبه ديالي، مرحبا بكم. جاوبي خيله بغيت نشوف شي حاجه د الجواج. واخا فاطمه غادي نوريكم، راه حنا عندي دي زارتيكل بزاف محطوطين حدايا، كنبقاو غاديين بشويه بشويه حتى كنوريو كلشي. سلام اختي منوره بوجودكم فاطمه. راشو رشيده سي بيان دوماج حبيبات ديالي، ما كرهناش اننا نوصلوا لكم حتى اوغ المغرب، ولكن راه اون با لو دروا باش نصيفطوا. سميه انا كنحماق عليك حبيبه ديالي. الله يبارك فيك نجاة. سلام. اوغوزمون بغيت نتقدى في هاد لو موا من عند بسمه بيتي كيفاش خصني ندير باش نربح. مونيا فيلالي حبيبه ديالي، اون فوا كتوصلك لا كوموند ديالك كتخلي لنا افي في لاباج اوفيسيال ديالنا اللي دايرين منها حنا دابا اللايف، كتخلي افي كتكتبي فيها اللي بغيتي. في لا فان دو موا لو ديرنيي لايف اللي غادي يكون لو ديرني لا ديرنيير ميركودي دو موا دو 12 غادي تكون طومبولا، غيكون تيراج او سور اللي غادي تهز السميه ديالو هي لا غانيونت. ممكن تقولي لينا بشحال الذهب؟ صفاء ماجي الذهب حبيبه ديالي داير 5900 ريال لا ماتيير بروميير، الذهب ما مخدومش. بالنسبه لبزاف الناس كانوا كيسولوني على لي بري، لا شين بوندونتيف كدير 599. فوالا نبرينا لكم عن قرب، كتجي بحال هكا كدير 599 درهم يعني 12000 ريال. بالنسبه لي بوكل كيديروا 799 يعني 16000 ريال. ولا غورميت كتجي حتى هي بحال هكا كدير 599 يعني لا شين بوندونتيف 12000 ريال، لي بوكل 16000 ريال باردون، ولا غورميت حتى هي 12000 ريال. شيماء مازال ما كاينه والو. لي بوكل غافينيتي بشحال؟ ودخلي عندنا صفاء البريفي وغادي نقول لك البري ديالهم. اميره نفسي ما فهمتش حبيبه ديالي. ان شاء الله لوبنا مرحبا بك. نعيمه بالنسبه لون جون في اللي عندها 26 بحال هكا، راه هذا راه سي ان كادو لي بارفي، سورتو انه دابا اون برومو يعني بمناسبه راس السنه الريفيون دايرينو غير ب 599 يعني 12000 ريال. مونيا شاده حبيبه ديالي الذهب دابا داير 5900 ريال الغرام لا ماتيير بروميير. انصومبل لحناش بالمارياج بشحال؟ لاله ايمان حياه الصح حبيبه ديالي دخلي عندنا البريفي وغادي نقول لك لو بري ديالو، حيت ما حداياش دابا باش نعطيك لو بري اكزاكت. انا اللي غادي نربح الطومبوله. ريتاج ما كرهتش حبيبه ديالي، كل وحده فيكم تربح الطومبوله. غنشوفوا الزهر ديال شهر 12 عند من كاين. قال لكم هشام اللي غادي تربح الطومبوله غتعرف بلي 2018 غدوز عندها هي هذيك. بونجور سا كوت كومبيان لا فيل ترانسبارونت افيك لا بيير؟ لا فيل دو بيش حبيبه سميه. لو فيل دو بيش الفيل دو بيش حبيبه سميه كيدير 349 درهم يعني 7000 ريال. وريني السنسله اللي تدار في المكانه. ما عنديش زينب بليز ايمان اليونس 108. حكيمه حبيبه ديالي ما عنديش دابا كاع لي باك دو مارياج وما عارفاش اين هو هذا 108. دوزي ندير البريفي في لاباج ولا في الواتساب اللي غادي نقول لهم دابا ايبانغليو النيميرو ديالو وغادي نوريك لا فوتو ديالو، ولا بغيتي ندير لك سي فيديو مرحبا. ميرسي بور لي لايك حبيبتي. بغيت شي حاجه غليظه شويه سيل فو بلي. واخا اميمه بغيت اختي السلسله تكون زوينه شحال تكون كدير؟ جاوبيني ميرسي. لميا على حساب لو موديل حبيبه ديالي. بالنسبه ليا انا دابا بيرسونيلمون كتجيني هاد لاشين بارفيت زوينه خفيفه اللي تقدري تلبسيها شاك جوغ، والثمن ديالها كيشجع 599 يعني اون شين اللي تقدري تلبسيها ديما كتجي زوينه. شيماء وين نيلو حبيبه ديالي؟ كلتوم لا باك بوحده ديال الحناش كدير 899 درهم.
سلام اختي، واش انتي مزوجه؟ نشوف اختي هاد السلسله بحلقات شحال كدير عجبني جاك غزال. ام خالي لا شين بوندونتيف كدير 12000 ريال، ولي بوكل كيديروا 14000 ريال، ومعاهم حتى لا غورميط البنات 16700 ولا شحال قلت؟ 16000 ريال. اعتذر شكرا على المعلومه. ولا غورميط هي كدير 12000 ريال. اختي هاد السلسله بشحال كدير عجبني جاك غزال. سلسله 12000 ريال البنات. سلام شحال السلسله اللي فيها القشاوش ما عرفتهاش. سلام اختي ميرسي على لي كادو، راه وصلتني لا كوموند. سميره والرحمه بالصحه والراحه حبيبه ديالي. ما تنسيش ديري افي في لاباج باش تكوني من المحظوظات اللي غيشاركوا في الطومبوله. صحابي عكاس. بونسوار vous avez des boucles Chanel. ساره امك خلينا ميساج بريفي ومرحبا. قولي لوفاء تهضر معايا في الواتساب واخا ريتاج. كاينين دي زوتر كولور بلا نوار. هذا سي با دو نوار، هذا سي فيغ رويال او بوردو. هانتوما البنات ها هما، ها هما لي كولور ديالهم فيغ رويال اي بوردو. غزالين غزالين. الحلقات حبيبه ديالي كيديروا 799 16000 ريال. بغيت نشوف لي زونسومبل اللي لابسه على قرب سي بوسيبل. واخا صوفيا فوالا ها هي لا شين بوندونتيف فيها دي بيرل اون فير اي اون بوردو. فوالا لا بوكل et voilà la gourmette. كيجي غزال. لا شين بوندونتيف 599، les boucles 799 et la gourmette 599. شنو كاين في الطومبوله؟ لا جاتنا ناس حبيبه ديالي انا غادي نوريك لي كادو ديال الطومبوله فيهم اون شين بوندونتيف اي لي بوكل ديالها ها هما. فوالا هذا هو لو كادو ديال الطومبوله البنات. دي بوكل ديال الخميسه اللي ستيل ديالهم بحال هادو اللي لابسه انا اليوم، اللي الثمن ديالهم كيديروا الثمن ديالهم 899 درهم. ولا شين بوندونتيف ديال الخميسه اللي الثمن ديالها 699 درهم. خديجه امزيل ها هو الجديد. كاين هذا وكاينين دي زوطخ ارتيكل، ولكن هذا راه خطير. كيفاش عندكم هاد المسابقه ديال الطومبوله؟ روسالي روسيج. القانون ديال الطومبوله حبيبه ديالي هو انك كدوزي معنا كوموند في شهر 12 اللي هو هاد الشهر، كتوصلك لا كوموند كتخلي لينا افي في لاباج اوفيسيال ديالنا، كتكوني من المشاركات في الطومبوله صافي. سكينه هادو باغمي لي كادو اللي كنعطيو. اختي زوينه بغيت شي بورسيلا تاع اليد ما تكونش غاليه. غورميت بورسيلا تاع اليد، غورميت ولا براسلي؟ كاينه حبيبه ديالي هادي لي اون برومو اللي كتجي بحال هكا بهاد لي بيير اون كولور، كدير 599 درهم. ميرسي حبيبه كلك صواب واداب. ميرسي ليك. لا لا اختي كلاميا بغيت اويلي. واش كتصيفطوا الرشيديه؟ مريم حنا حبيبه ديالي راه كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنصيفطوا لجميع المدن المغربيه. يعني فين ما كنتي في المغرب كتوصلك لا كوموند ديالك افيك ان بتي كادو سيمبوليك. سيب شكرا. طقم كامل انا غادي نحسب ليكم. كيدير 1999 درهم. فيها لا شين بوندونتيف لي بوكل اي لا غورميت 1999 درهم. يونس حنا سيدي كنبيعو الذهب 18 كاره وكنديروا ليفغيزون المغرب كامل. بشحال هاد لونسومبل اللي دايره؟ ميرسي الهام 1999. غزالين فين فاتين؟ بس ما حبيبه ديالي فاتين عيات مع الحماله، هداكشي علاش ان كادو بوغ عروسه اكرام برانسيس. واخا حبيبه ديالي تقدري تاخدي لها اي حاجه على حساب انتي والبيدجي ديالك. بغيتي نقترح لك دي موديل دخلي عندنا البريفي ومرحبا بك. عافاكم ايبانغلي ونيميرو الواتساب. البنات ما تنساوش دوزو كوموند في شهر 12
باش يكون عندكم الحظ انكم تشاركوا معنا في الطنبوله اللي غادي يكونوا هادو هما الكادوات ديالها. لي بوكل كيديروا 899 درهم ولا شين بوندونتيف كدير 699 درهم. هذه 599 درهم البنات. وجاوبينا اختي رجاء حبيبه ديالي، حاولي تعاودي تكتبي ليا شحال الثمن. اش نديرو باش نشاركو في الطنبوله؟ ساره يلسوفي انك تشاركي معنا، دوزي معنا كوموند. عاد باش كدوزي معنا كوموند كيكون عندك الحق انك تشاركي في الطنبوله. دوزي كوموند نتوصلك لا كوموند ديالك كتخلينا افي في لاباج. هذا هما الشروط ديالها. بالنسبه للبنت اللي بغات تعرف كيفاش دوز كوموند، كتختاري اي حاجه بغيتها، كتخلي لنا ميساج بريفي فيه لي زانفورماسيون ديالك اللي غنقولهم لك في البريفي اللي كنحتاجهم لعندك وصافي. سميره رانا قلتها في الاول د اللايف، رانا ما درتش الحجاب باش نحيدو. ايوا ورينا دي زوتروز ارتيكل واخا. فوالا البنات، وناري رانا ما كنتش دايره الفوله. فوالا البنات كاينين هاد لي 3 بغاسلي. فوالا كيجيو هكا منقوشين كاملين بلا حجر بلا والو. هادو اللي الثمن ديالهم 7499 درهم، يعني 150 الف ريال. كيجيو غزالين في اللبسه ديالهم. حاول نلبسهم ليكم. غنلبسهم في هاد اليد حيت هاد اليد لابسه فيها الكورمات. واش هاد لونسومبل اللي لابسه كاين دي زوترو كولور. حكيمه كيموس دخلي البريفي حبيبات ديالي ونقول لك لي كولور اللي كاينين. هما نورمالمون ما فيش لي كولور، هادو هما لي كولور اللي كيبقاو الوان مخزنيه كيف كنقولوا ليهم. كيجيو في البوردو في لو فير، كيجيو غزالين. فوالا لي بغاسلي كيفاش كيجيو بحال هكا، كيجيو زوينين عاطيين العين، ما فيهم لا حجر لا والو. والثمن ديالهم 7499 يعني 150 الف ريال. سلام ام محمد. ومريم والبنات، ورانا ما كنتش دايره الفوله. رانا عمرني ما كنت دايره الفوله، غير هذوك الايام كنت باغا نديرو، رشقات لي عليه ودرتو صافي. ميرسي بور لي كور البنات. مرحبا سي مصطفى. ما فيش الخاتم ديال هاد لونسومبل. راه مجنن الحبيبه ديالي، ما كاينش لاباك ديالو. جو سوي الجيريان، اسكو جو بو فير لا كوموند سيل فو بلي. سوريا حبيبه ديالي ما كرهناش، ولكن اون في با د ليفريزون برا المغرب. مرحبا سي جمال، شوف لارتيكل اللي بغيتو. مرحبا بك ساميه ان شاء الله حبيبه ديالي. تحيه لكاع لي كليون ديالنا من الجزائر. هلو عفاك كلمي شي وحده في البنات تبقى معايا. الخواتم منين يدوا عافاك. واخا انا غادي نحاول نجيب لكم اون باك دو ميدوا باش نبينها لكم. ايمان بولا هجول في بيت ديالي اون في با د ليفريزون اور المغرب. نعم مريم ما قريتش الكومونتير ديالك. سلام الاء. واش الكورمات العنق فيهم النواع اختي؟ انوار سيتي كاينين اللي غادك، وهذوك لي كورمات اللي كيكونوا مفتولين كيمشيو للغرام. سلام. هاد لونسون اللي دايره بشحال داير؟ بولينا لا شين بوندونتيف 599 درهم، لي بوكر 599 درهم، ولا كورمات 599 درهم. الله يخليك اختي، بغيت نشوف مصحف ديال الذهب ونعرف الثمن ديالو. بشرى خلينا ميساج بريفي ومرحبا بك. كوكو جاوبيني، انا من ايطالي، واش كتعاملوا مع الخارج؟ راني عبد الغاني سيدي، ما كرهناش، ولكن اون في با د ليفريزون برا المغرب حيت الذهب كيعتبر عمله، ما عندناش الحق اننا نصيفطو. هاد لي بغاسلي البنات 7499 درهم، ها هما
اميره نفسي الا بغيتي تعرفي حبيبه ديالي شنو هادشي اللي دايره دخلي عندي البريفي ونقول لك جي اوكان بروبليم. مرحبا بك. سي ادم حنايا في قصريه الشاويه الرجاء اللي كاينه في مدينه سطات، وكنديروا توصيل جميع المدن المغربيه. فين ما كنتي في المغرب كتوصلك لا كوموند ديالك افيك ان بتي كادو سامبوليك، ومصاريف التوصيل راهم فابور. هادي راه هي لا برومو ديال الغيفيون البنات، فيها لا شامبون دونتيف لي بوكل ولا غورميت بثلاثه بيهم كيديروا 1999 درهم، يعني 40,000 ريال. هاد لو ستيل راه شي حاجه رائعه. سلام صافانتي زوينه احسن من داكشي اللي عندك. لا يخطيك اسيدي، انا نخلي لك افي واخا لو كونت فيسبوك دايره فيه سميه اخرى. لوري ماشي مشكله حبيبه ديالي. ايمان جاوبيني واخا ساره. انا خديت من عندكم يعني مشاركه في طنبوله ياك. جي الشافيري خلينا حبيبه ديالي افي ومرحبا بك. غيكون عندك الحق انك تشاركي معنا في طنبوله. مانيفيك لو براسلي سا سو فون باغ 3. الا بغيتيهم بلي 3 مرحبا، سينو بغيتي واحد ما عنديش مشكله. اللي دايره هادوك حبيبه اللي دايره شحال؟ هادو 1999 لانسامبل كامل. اختي باغي نخطب وخاصني انسامبل يكون مخازني شحال تقريبا خزاني. نبيل على حساب لي موديل سيدي اللي بغيتي. نجاة نونا بغيتي اون 3 مرحبا، سينو بغيتي غير واحد حتى هو ماشي مشكل ان شاء الله. مريم بغيت نشوف لونسومبل ديال البنانه اللي اون برومو. اسيا واخا حبيبه ديالي غادي نصيفط شي واحد يجيبوا لي ونوريه لكم. غادي نكملوا البنات في لي بغاسلي. كاينين اوسي هاد لي 3 بغاسلي اللي كيجيو بحال هكا، كيجيو منقوشين فيهم البيض في الجناب، كيجيو غزالين هادو. ونعام ميسون فوالا كيجيو بحال هكا بثلاثه حتى هما غنلبسهم ليكم. سي دوماج. بون سواري افو. سوريا ما كرهناش حبيبه ديالي. هشام خلينا ميساج بريفي وغادي نوريو لك. سينو البنات بغيت نقول لكم تابوناو معنا في لاشين يوتيوب ديالنا بيجو تريفاتين، وديروا لينا ابوني اوسي الكونت انستغرام ديالنا بيجو تريفاتين باش تبقاو توصلوا بالجديد. وراه كاينين مفاجات بزاف بزاف بزاف، غير تبعونا ان شاء الله. شي شين يكون لاصق فيها لو بوندونتيف ديالها. هاجو راه كاينين دي موديل حبيبي ديالي سور نوتر سيت bijoutrifatine.com. سينو راه كاينه هادي اللي انا لابسه لكم دابا اللي راه هي لا برومو ديال الريفيون. فريمون هادي غزاله بهاد لي بيرل هكا في لي كولا. الثمن ديالها 599 درهم. فوالا البنات هاد لي بغاسلي هادي لا طاي ديالي كيجيو هكا اون 3، كيجيو غزالين وعاطيين العين. هادو الثمن ديالهم 8349. سلام اختي واش ممكن الا بغيت ناخذ شي حاجه ما عندكم ندفع شويه شويه حتى نخلصها الا ما كديروش المصارفه. خلينا حبيبه ديالي ميساج بريفي. بغيت نقرا سميتك ولكن مشات ليا. خلينا ميساج بريفي ونشرحوا لك شنو كنديروا. ها هو فوالا هذا 8349 درهم. سلام فينا تبارك الله. لا يخطيك حاله. سلام انا في باغي بغيت هذوك لي بغاسلي الامي. حبيبه ديالي كيهربوا لي كومونتير. سمحوا لي البنات بزاف. اللي بغات شي حاجه تخلي لي ميساج بريفي ونجاوب على كاع الاسئله ديالها. ورينا لو كوليي دو تو لي جور بري موديري. واخا حبيبه ديالي. سلام لاباس عليك. انا الهام فاش شكرا على الكوموند راه وصلني كلشي اسمي في القرعه. ام يحيى خلينا حبيبه ديالي ميساج بريفي باش تشاركي معنا في القرعه. اختي اللي دايره السرتله للغرام جاوبي عافاك على حساب شحال بغيتي فيها من الغرام حبيبه ديالي. الا كانت كتمشي للغرام يعني السرتله اللي فيها سامبل والمفتول. سلام حلقات متوسطه للاستعمال اليومي واخا امنيه. لا يخطيك اسيدي. وريني يا صاحبتي لي زارتيكل. واخا فين نتوما اختي؟ حنا كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه وكنديروا التوصيل جميع المدن المغربيه. سي بصح فين سي بون. كاين اوسي البنات هاد لو بغاسلي اللي كيجي بحال هكا. هاد لو بغاسلي حتى هو داير لو بوز. عندنا لو بغاسلي 06 اللي كاين حتى لونسومبل ديالو. الا بغيتو صيفطوا لنا ميساج بريفي ونوريو ليكم. فوالا كيفاش كيجي البنات. ها هو كيجي زوين عريض وعاطي العين. الثمن ديالو 4499 درهم. كيجي غزال وزوين. خديجه ديجا فوالا لاشين. هانتوما البنات ها هي فيها هاد الكريكيبات هكا كتجي على هاد الشكل.
كتجي غزاله وعاطيه للعين، والثمن ديالها غزال 599 درهم. سلام عفاك الدبالج بحال الواحد. فوالا البنات نعاود ما فهمتش الكومونتير ديالك. كاين هذا اللي قلت لكم 4499 درهم كيجي حتى هو غزال. سلام اختي عافاك، بغيت نعرف البري ديالهم بثلاثه 8349 رميساء. سلام بغاسلي اللي فيهم الذهب بيض شحال فيهم من غرام؟ البغاسلي اللي فيهم الذهب هذا في ديالي كيمشيو للموديل. بغيتي تعرفي شحال فيهم من الغرام خلينا ميساج بريفي. سوني كومبيان لي 3 بغاسلي اون اورو سيل فو بلي. مينا بريسك نعرف 350 بريسك 830 830 اورو بريسك. لا لا يعطيك عبد الصمد. لي كومونتير البنات كيهربوا. بغيت مارياج بليز واخا ها هنا نوريهم ليكم. وغير الواحد كاملي ديال الواحد كيدير 2999 2999 درهم. وهاد العريض ديالهم كيدير 4499 درهم. باش تشوفوا الفرق بيناتهم. فوالا ليلى بندي مرحبا حبيبه ديالي. لا بالصحه والراحه تلبسيهم بالهنا ان شاء الله. وخلي لينا ادي في لاباج باش تكوني من المشاركات في الطنبوله. زكيه حبيبه ديالي خلي لي ميساج بريفي في لاباج ولا في الواتساب ومرحبا بك. لا لا يخطيك اسيدي. سنيسلات خفاف عفاك يكونوا زوينين واخا. بالنسبه للشي اللي تقدري تلبسيهم ديما اختي وريني السلسله اللي في عنقك مزيان عافاك واخا ايمان. ها هي هاد هي لا برومو ديال الغيفيون 599 درهم. لي بوكل ديالها ها هما كيفاش كيجيو 799 درهم. ولا غورميت كتجي بحال هكا هذيك كبيبره عليا شويه كتجي بحال هكا 599 درهم. فوالا كيفاش كيجي لونسومبل كامل كيجي غزال وعاطي للعين. سلام سي محمد. لا شي بوندونتيف 12000 ريال والحوالق 16000 ريال. بغيت الناس لا تغلط واخا. بالنسبه للبنت اللي طلبات مني دي بوك اللي يكون دي شي بوندونتيف باردون اللي يكونوا براتيكين هادي نحاول نوريها لك عن قرب. ها هي كتجي بحال هكا. نحاول نحطها باش تشوفها كيفاش كتجي ملبوسه. فوالا كتجي بحال هكا ملبوسه كتجي عاطيه العين زوينه. هذه الثمن ديالها 1999 درهم. اللي بغاتها البنات دير لينا سكرين وتخلي لنا ميساج بريفي راه ستوك ليميتي البنات من هاد لي شين. فوالا كيفاش كتجي. سلام سلمى. سلام زين بوغوزه تبارك الله عليك. لا يخطيك ايناس. كاين شي حاجه فابور مرحبا. بغيت لي موديل ديال لي غورميت ديالي شي حاجه مزيانه. سلام اختي بغيت شي سيرت لا مرحبا. عجبوني بزاف اختي والله. لا يخطيك زينب تبارك الله على ايمان. انا ليلى اللي جيت عندكم عاوتاني قريت الكومونتير. ليلى ما تنساش تخلي لي انفيتاسيون في فيسبوك بيرسونيل ديالي اللي هو ايمان قريش حيت باغاك. وريني لي شين بوندونتيف حبيبه. فوالا سناء كاينه هاد لو موديل. ميرسي بوغ لي لايك البنات اي بوغ لي كور اوسي. هادي اللي كتجي هكا بهاد لي بيير اون كولور هادي كتجي غزاله 1999. كاينه اوسي هاد لا شين بوندونتيف لي بيرسونيلمون كتعجبني ديال الخميسه اللي كتجي بحال هكا. نحاول نوري لكم. فوالا كتجي بحال هكا. فهاد الخميسه المشبكه بحجيرات المود فوكس راه كيبقى يلعب. بحال هكا البنات. فوالا حتى هي في اللبسه ديالها كتجي انيقه وزوينه. فوالا كتجي بحال هكا كتجي عاطيه العين وزوينه. حتى هي الثمن ديالها 1999 درهم. بالنسبه للبنات اللي كيطلبوا مني لي بري اون اورو راه ما نقدرش نقول لكم لي بري اون اورو حيت ما عارفاش الاورو شحال كيساوي بوغ لانسون. كيف ما عارفين الاورو راه مره طالع مره هابط دونك ما عرفتش شحال كيسوا. ما نقدرش نقول لكم لو بري تقريبا واخ
سلام اختي، بغيتي خاتم ديال الزواج حسن ما كاين عندكم؟ واخا حبيبه ديالي. نكملوا في لي شامبون دونتيف. كاينه اوستي هادي اللي بالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوا دي شامبون دونتيف اللي يقدروا يلبسوهم في الحضور. فكاينه هادي كتجي بحال هكا، حاول لبسها. فوالا البنات، كتجي بحال هكا غزاله وعاطيه للعين. هذه الثمن ديالها 4499 درهم. شعككت راسي. الثمن ديال هاد لا شامبون دونتيف 4499 درهم. فوالا كيفاش كتجي مع اون شين ديال الايبي اللي غليظه صح العمل، اللي تقدري تلبسيها في الحضور. شي حاجه غزاله وخفيفه يعني رائعه. سلام صافا، بغيت براسلي مرحبا. خوات المارياج سهامكم هانيه غنوريهم ليكم. بغيت اونصوبل ما يكونش غليظ ما يكون خفيف. واخا مريمه وما عندي دي موديل هنا غادي نوريهم ليك. الكورميت اللي في يدك بغيت بحالها بخي سيل فو بلي وكندير نتواصل معكم. سميه البري ديالها 599 درهم، وكاينه حتى لا شامبون دونتيف ديالها هي 599 درهم، ولي بوكل 799 درهم. الا بغيتيهم كتخلينا ميساج بريفي في لاباج ولا في الواتساب. راه ديجا النيميرو ايبانغلي 06 87 00 54 04. خلينا ميساج وغادي نوريو. سلام ايمان، عافاك الثمن ديال هذيك اللي في عنقك مع الزواهد. مينا هذه حبيبه ديالي 12000 ريال وهادو 16000 ريال. ناديه فاتين عيانه ما قدرتش دير لايف. اسباس حبيبه ديالي باش يبقاو هكا، باش يبقاو كيلعبوا هاد لي بيغ يبانوا ليك. داكشي علاش كيبانوا هنا شويه سينو بغيتي ملاصقين بحال لا غورمي صافي سي بون. احنا غنلاصقوهم دابا. زين غزاله لي خطيك. اسكو vous pouvez le paiement à la livraison. ويا حبيبه فيروز البايمون على ليفغيزون حتى كتوصلك لا كوموند ديالك عاد كتخلصي. سي محمد بوراوي وي ذهب 18 كارات ذهب اللي كاين في عند كاع الذهبيه في المغرب. باغ كونطخ لي بري اللي عندنا ما كاينينش في بلاصه اخرى. نجات حبيبه ديالي هاد لا شامبون دونتيف كتمشي هكا، كتمشي افيك اون شي اللي كتكون رقيقه. سلام اختي، فين عندك لا بيجوتري؟ وبعزيز جمال حنا سيدي كاينين في سطاج في قصريه الرجاء الشاويه وكنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. سلام صافا زين. سلام. لي كومونتير كيهربوا. انا عاود نقول لكم دوزوا معنا كوموند في شهر 12 باش تكونوا من المحظوظات ومن المحظوظين اللي غيشاركوا معنا في الطنبوله اللي الكادو ديالها هي اون شامبون دونتيف و دي بوك. كنقلب عليهم عاد فين حطيتهم. ها هما اون شامبون دونتيف و دي بوك اللي كيجيو بحال هكا. هذا هو لو كادو ديال الطنبوله. ها هما لا شامبون دونتيف كدير 699 درهم ولي بوكل كيديروا 899 درهم. دوزي معنا كوموند في شهر 12 ولا دوز معنا كوموند في شهر 12 وغتكون من بين المحظوظين اللي غيشاركوا في الطنبوله. انا في المحمديه بغيت سلسله ديال 2000. توريه خلينا حبيبه ديالي ميساج في لاباج ولا في الواتساب لي نيميرو ديالو ايبانغلي وغادي نصيفطوا لك لا كوموند ديالك حتى لباب الدار. بشحال هشام؟ هادي 599 درهم. سلام دي عافاك ايسرا. سي ما بوندونتيف ياريف او با فادي داكور سيدي مرحبا. بونسوار لو بري ان اورو سيل تو بلي. نجمه لا شين بوندونتيف 60 اورو، لي بوكل 80 اورو والغورميت 60 اورو تقريبا. يعني على حساب انا كنعطيكم كل اورو كيساوي 10 دراهم. هادشي اللي غادي نعرف حيت ما عرفاش الاورو شحال داير اليوم. صلاح ميرسي سيدي. بغيت نشوف خواتم وغورميت عافاك واخا سيدي مرحبا. نكمل لكم البنات لي شامبون دونتيف. كاينه هادي اوستي هاد لا شامبون دونتيف ديال الخميسه بالنجيمه اللي كتجي بحال هكا اللي الثمن ديالها 1149 درهم. كتجي غزاله في اللبسه. اسراء احنا في 16 حبيبه ديالي في قصريه الرجاء الشاويه وكنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. فوالا كتجي بحال هكا بهاد الخميسه هكا. هذه الثمن ديالها 1149 درهم، يعني 23000 ريال. سلام بغيت شي نباله واخا مرحبا. فين عندكم المحل؟ شكرا هشام. حنا سيدي في قصريه الرجاء الشاويه وكنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. سلام بغيت شي مضمه مرحبا سيدي. خلينا ميساج بريفيو مرحبا بيك الحبيبه عافاك.
راني اتصلت بيك غورميت العنق الا جات على خاطرك وريهم ليا الله يحفظك. واخا ام فاطمه الزهراء غنحاول نجيبهم حيت ما كاينينش حدايا دابا. الاخت الله يجازيك بالف خير، بغيت شي حاجه رشي من العروسه. سي محمد على حسب انت شنو بغيتي، سينو خلينا ميساج بريفي ونوريوك لي موديل. جادور ميرسي ميرسي حبيبه. عافاك باك بزاف د لي سيرك. واخا منى غنحاول نشوف لك شي واحد، سينو خلي لي ميساج بريفي ومرحبا نوريك لي موديل. كاين اوسي البنات لا شامبون دونتي ديال ايت الكرسي. بزاف ديال الناس كيبغيو يديو دي كادو بوغ لي بيبي و بيان سور دي كادو عاديين. كاينه هاد لا شامبون دونتي ديال ايت الكرسي اللي كتجي هكا اوفال اون شين ديال النيلون. هادي كدير 749 درهم يعني 15000 ريال. بالفقيبه هي ريبون موا اوبلا ريبون موا اون سول فوا دون ما في. نعم حبيبه ديالي حاولي تكتبي لي كومونتير باش نحاول نقرا، سينو خلي لي ميساج بلا باج ولا في الواتساب ونجاوب. فوالا كاينين فيها هاد لي دو موديل، كاين هاد السيركل وكاين الاوفال ب 749 درهم 15000 ريال بسلسله فيها 39 سنتيمتر ديال النيلون. شوفوا اللي بغيتو ديروا لا سكرين ومرحبا بكم. سلام اختي، الا كان ممكن تقولي لي الثمن شي مضمه تكون مزيانه على ذوقك. ساندرو تدير مضم كنصايبوهم سور كوموند. اختي شحال دابا الذهب الغرام؟ هاجا دابا الذهب لا ماتيير بروميير دايره 5900 ريال. سبحان الله، احسن بنوته شفتها في اللايف كتبيع بطريقه رائعه تبارك الله عليك. ام فردوس لهلا اختك حبيبه ديالي، حنا كاملين هنا على قبلكم نتوما وبكم نتوما حنا وصلنا لهذا الشيء. خواتم الزواج ميرسي. واخا بالنسبه لي باك دو مارياج كاين هذا كيجي هكا، كيجي غزال وزوين، اللبسه ديالو حتى هي كتجي زوينه. ها هي هذا الثمن ديالو 1749 يعني 35000 ريال. مرحبا سي بهيج علي. ها هي فوالا. مرحبا بناس جديده. مونيا بن مزاري باز اونكور حبيبه ديالي. هاي هذا 1749 كتبيع الجرام ولا لا بياس على حسب لو موديل السي بمزغان. فوالا مريم حبيبه ديالي، حنا كاينين في 16 قصريه الرجاء الشاويه وكنديروا توصيل جميع المدن المغربيه. ها هو البنات هاد لاباك دو مارياج 1749 درهم. واخا انا غادي نعاود نوريكم لي شين ديال ايه الكرسي. سينو كاين هاد لو موديل ديال التاج اللي ما فيه لا حجر لا والو، كيجي غزال وزوين. ها هو كيجي بحال هكا. الثمن ديالو 1449 يعني 29000 ريال. نلبسو لكم باش تشوفوه. فوالا كيجي بحال هكا فوكس 1449 29000 ريال. 1450 بريسك. بالنسبه للنجمه هذا بريسك 150 اورو تقريبا البنات. هيا مرحبا سلامه كيوصل الحراري. لا يخطيك مريم ربي يخليك حبيبه ديالي. كاين اوسي هاد لو موديل اللي كيجي هكا، كيجي غزال. فوالا بحال هكا كيجيو فيه هاد الوريقات بهاد الحجيرات. نلبسو لكم. ميرسي بوكو بوغ لي كور البنات. هذا 1849 يعني 37000 ريال. هذا 37000 ريال. عميناتك اللي غزالين النسرين. كيجي على هذا الشكل، كيجي فن غزال وبراتيك. كاين اوسي هاد لو موديل اللي فيه هاد السنيسله وهاد الحجيرات دارن كيدير 1649 درهم يعني 33000 ريال. ورا كيفاش كيجي في اللبسه. هذا كيجي 33000 ريال. راني عويناتك اللي غزالين.
مالك الا بغيتي راه كاين غير واحد بوغ لانستون، خلي لنا ميساج بريفي في لاباج ولا في الواتساب ومرحبا بك. هذا 1649 تقريبا 170 اورو، 165 اورو بلوتو. هاو كاين اوسي هذا اللي بيرسونيلمون كيعجبني، المارياج ديال التاج. واخا ها هو كاين هذا اللي بيرسونيلمون كيعجبني، كيدير 1599 يعني 32000 ريال، 160 اورو تقريبا. نهيل عويناتك اللي غزالين. ها هو كيجي بحال هكا. ميرسي ابرا. بالنسبه لا كليونط اللي بغات تعاود تشوف لا باك دو مارياج ديال التاج، فها هو كيفاش كيجي بحال هكا. مروه وي حبيبه ديالي، ذهب 18 كاره. تحياتنا ليك سي محمد خليف من سطات. فوالا البنات، سلسله في عنقي 599 درهم البنات. كاين ان نوتخ باك دو مارياج. هذا البنات فن هذا ديال التاج، هذا غزال. فوالا كيفاش كيجي. فوكس. ما عرفتش كيبان لكم. فوالا هذا راقي بزاف. هذا الثمن ديالو 1399، 28000 ريال. فريمون غزال هذا. ياي ما عرفتش كيبان لكم مزيان ولا لا. ها هو فوالا. لوبنا اونصومبل 01. دخلي عندي البريفي ونوري لك حبيبه ديالي، ما كاينش حدايا دابا. هذا 1399 يعني 28000 ريال. هذا غزال. 1800 بيرسون. كاين اوسي البنات، والله ما عرفت شنو هذا. بالنسبه للبنات اللي كيطلبوا منا لي باك دو مارياج اللي كيكونوا ان بو شارجي، كاين هذا اللي كيجي بحال هكا، كيجيو فيه هاد لي سيركل. هذا 2249 درهم. قولة الله اكبر. هذا 2249 يعني 45000 ريال، كيجي بحال هكا. ها هي. هذا البنات هو غزال. اللي بغاتو دير لينا سكرين. بونسوار لاتشي. شيماء بالنسبه لهادشي اللي انا دايره 599 درهم حبيبه ديالي. كاين اوسي هاد لاباك. ياي هذا ساره اللي حبيبه ديالي بريسك خواتات، ولكن ماشي خواتات. انا وفاتين صحابات ودي كوليك في الخدمه، وتقريبا فاتين راها بحال اختي. هو هذا كيدير 1849 درهم. 1849 درهم. فوالا. واخيرا وليس اخرا كاين هذا اللي خفيف، كيجي على هذا الشكل، اللي الثمن ديالو 1499 درهم. كيجي غزال. اسماء انا غادي نوريك حبيبه ديالي. امونه بحال سميت الدلع ديالي. حنا حبيبه ديالي كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. بزاف د البنات وبزاف د الاولاد كيبغيو دي باغ كيكونوا خفافين سامبل، وهذا ان كادو رائع بالنسبه للغيفيون. فوالا شوفوا البنات، باغ سامبل اللي تقدري ديرها في يدك شاك جور، كتكون ديال الخطوبه ولا ديال الزواج. كتجي بحال هكا بهاد لا بيغ اللي هنا كتبقى تبريي بحال اون ديامون. كتجي بحال هكا. Ça fait deux mois que je souhaiterais commander quelques articles chez votre boutique, pourtant il n'arrive pas à cause de manque de communication. بالفقيه بن هنيه سناء حبيبه ديالي، خلي لنا ميساج في لاباج ولا في الواتساب، سينو دخلي عندهم الواتساب خدي النيميرو بيرسونيل ديالي ومرحبا بك، ما يكون غير خاطرك. فوالا هذا 699 يعني 14000 ريال.
هذا 14000 ريال غزال. فاطمه انان حبيبه ديالي خلينا ميساج بريفي ومرحبا. فوالا البنات اللي طلبوا انهم يشوفوا دي باك بوك شاك جور، انا عندي لنا دو موديل ديال لي باك. اسماء l'ensemble que je porte هو لا برومو ديال الريفيون et le code 1999 في لا chaîne pendentif لي بوكل et لا غورميت. هادو بثلاثه بيوم 1999 درهم، 40000 ريال فيها لا غورميت لا chaîne pendentif و لي بوكل. غزلان الحمد لله حبيبه ديالي. فوالا البنات كاين هاد لاباك اللي كتجي بحال هكا حتى هي كتجي غزيوله وبراتيك، اللي الثمن ديالها 849 درهم يعني 17000 ريال. اوراق المتساقطه هادشي حبيبه ديالي ذهب 18 كاره. حياه لهلا يخطيك حبيبه ديالي جو فوزون بري ومرحبا. فوالا كيجي بحال هكا. واخا باهي انا حدايا 3 موديل غادي نوريهم لك، سينو راه قلت لك دخلي لاباج ومرحبا بك. كاين اوسي هاد لو موديل غادي نلبسو باش يبان ليكم، كيجي هكا عاطي العين فيها هاد لا بتيت فلور بيضاء ومشبك، كيجي على هاد الشكل. هذا الثمن ديالو 1199 يعني 24000 ريال. كيجي بحال هكا. فاتشي غازي سي ا 599. هادشي كيحمق. مرحبا غزلان. بالنسبه للسناء اللي بغيتي تشوفي دي بوكل، انا حدايا 3 موديل غادي نوريهم ليك، هادو اللي حدايا بوغ لانستون. سينو غادي نوري دي بوكل افيك دي زانسومبل الا بغيتيهم راه سي بوسيبل تاخديهم بوحديتو. كاين هادو اللي كيجيو بحال هكا، ها هما فوالا كيجيو على هاد الشكل هكا، اون بتيت سيركل فا دي بيير اون بلون والوسط اون بيير اون فير. كيجيو بحال هكا، كيجيو براتيك. هادو فين بليزيور كولور. انا حدايا دابا لا فيغ وحدايا الغوز غادي نوريهم لكم. اوبس باردون، حدايا الفيغ وحدايا الغوز اللي كيجيو بحال هكا. هادو الثمن ديالهم 899 درهم. فوالا سينو كاينين حدايا هادو حتى هما، هادو غزالين اللي كيجيو بحال هكا. فوالا كيجيو على هذا الشكل، كيجيو حتى هما فنيونين، فيهم لنا حجيرات بيان سيرتي ولا فيهم جوج حجيرات كبيبرين. هادو الثمن ديالهم 1199 درهم. 1199 درهم. اسماء فاتينا حبيبه ديالي عيانه. وبالنسبه للبلوك من قبيله وانا كنبلوكي راه عييت عندك. مرحبا سي سمير. شنو نقول لك، موديل ديال التاج ما كاينش اون نور بلون. سو كاينه الا بغيتي خلينا ميساج بريفي وقادوه لك. بري ديال السرتله على حساب اين موديل هند كتهضري عليها حبيبه ديالي. كاين اوسي البنات هاد لا شين بوندونتيف اللي ديال الحضور اللي كتجي بحال هكا. فوالا كتجي على هاد الشكل. نلبسها ليكم. فوالا كيفاش كتجي ملبوسه، كتجي باينه وعاطيه العين وطويوله، اللي الثمن ديالها 3999 باردون يعني 80000 ريال. هاد لا شين بوندونتيف فوالا كيفاش كتجي. ولكن كلشي على هادي اللي انا لابسه اللي ب 599 امبيكابل. فاطمه حنا حبيبه ديالي كنحلو توت لا سيمين من الاثنين حتى لحد صوف الجمعه اللي كتكون القصاريه ساده هي اللي ما كنقدروش نحلو فيها. كنحلو من العشرة حتى من العشرة للوحده اونس، وكنحلو عاود من مورا العصر مع 3 اونس، كنسدو من مور العشاء. مرحبا بكم. سلام نعيمه. الهام حبيبه ديالي دي 399 يعني 80000 ريال. سلسله صغيره اللي دايره انت شحال اختي الا سمحتي. 599 حسنه. جو سوي فاشي جي اونفي بليزيور ميساج با د ريبونس. غالري هنا حبيبه ديالي راه كنجاوبوا على كاع لي ميساج، راه غادي نجاوبك تي ونجاوب بزاف الناس اللي كنتعطلوا عليهم. كيكونوا لي ميساج بزاف، هذاك الشيء علاش ما كنقدروش نجاوبوا عليهم كاملين بالزربه، ولكن راه كنجاوبوا عليهم واحد واحد. كونوا هانيين. رشيده حنا حبيبه ديالي كاينين في سطات في قصريه الرجاء الشاويه، وكنديروا التوصيل لجميع المدن المغربيه. اختي هاد السلسله
واش اللي بغيت تصيفطي لي تلفاس ايمان اي حاجه بغيتي نصيفطوا عليك يا الفاس يا المكناس يا التطوان كنصيفطوا من طنجه للقويره وكنصيفطوا فابور. Tu es très belle et professionnelle ما شاء الله. سوسو ميرسي بوكو حبيبه ديالي. قولي الثمن استسلام الحلقات والكورمات اللي دايره. شي مديحه لا شامبون دونتيف 599 درهم 12000 ريال. لي بوكل 599 12000 ريال. ولا غورميت 599 12000 ريال. بثلاثه بيهم كيبقاو لك ب 1999 درهم يعني ب 40000 ريال غزالي. زهراء هادي فيها الفيغ رويال وفيها البوردو en Belgique vous envoyez. فاتي غازي سي بيان دوماج حبيبه ديالي ما كرهناش ولكن اون نا با لو دروا باش نصيفطو. صيفطي شي وحده اللي في قاي بن صالح ماشي مشكل. غزاله لهلا خطيك مديحه. اختي ايمان باك مارياج بنانه علاوي باكر وريت حبيبه سيدي لي موديل سينو خلي لي ميساج بريفي ونوريه لك. مروه كنصايبوهم حبيبه ديالي سور كوموند. كاينين اوسي البنات هاد لي شامبون دونتيف اللي كيجيو اون كولور حتى هما اللي كيجيو غزالين فيهم هاد البتي كور اون بتيت بيرل اون فير اي اون روز. هادو يجيو مع لي بوكل غير كيضحكوا. انا غادي نحطهم لكم هنا باش تشوفوهم كيجيو يا سلام في الصراحه. حسنا حبيبه ديالي خلي لينا ميساج بريفي ومرحبا بك. خلي ميساج بريفي في لاباج ولا في الواتساب وغادي يقولوا لك شنو غنحتاجو منك باش نصيفطهم لك. هانتوما البنات لي بوكل كيديروا 899 درهم ولا شامبون دونتيف كدير 1099 درهم. كاين هاد الفيغ وكاينين فيهم اوستي الغوز انا غنوري لكم. ميرسي هاجر تيزي حبيبه ديالي. لا امنيه كنقول لو ميم بري ورا جو بو مو ماريي. Amine, merci. Bonjour, je veux savoir c'est combien en euros la parure que tu l'as mis et boucle de noir. C'est pas du noir, c'est de vert royal et de Bordeaux. La chien pendentif, ça coûte 599 dirhams. Yani 60 euros, presque 60 euros. Les boucles 799, yani 80 euros, presque. أنا درت لكم que l'euro كيساوي 10 dirhams. Merci. فوالا اون روز تا هما كيفاش كيجيو. لا شامبون دونتيف 1099 ولي بوكل 899. ها هما كاينين فيهم هاد لي دو كولور كاين لو فيغ وكاين لو روز فوشيا. نرجس هادي 599 لي بوكل 799 والغورميت 599. كاين اوسي هاد لا شامبون دونتيف لي اون برومو اللي غزاله وفهاد الكولور اللي فنه كتجي بحال هكا فهاد ويلي ياو الفيرني جاوا كيضحكوا. كتجي بحال هكا اون بلو فوالا كتجي على هاد الشكل. هادي 499 درهم البنات شي حاجه غزاله وبراتيك. كاين اوسي الخلخال ديال الخميسه اللي داير لو بوز واللي بزاف الناس قال لك عاودوا وريو لينا في اللايف. انا غادي نحاول نلبسو لكم باش تشوفوه. فوالا كيفاش كيجي بحال هكا. بغاش يتسد ليا ما بغاش يتقاد. فوالا كيجي على هاد الشكل 1199 درهم يعني 24000 ريال. 1199 درهم هاد الخلخال د اليد. هانتوما البنات انا غندار مع تنقادو. بغات لي عافاك واخا هذاك الخلخال الذهب. سناء وحبيبه ديالي كاع لي زارتيكل اللي كنبينو راهم ذهب. ها هو فوالا كيجي بحال هكا. هذا 1199 درهم البنات. 1199 يعني 24000 ريال. فوالا كيفاش كيجي. وي حبيبه ذهب 18 كاره. اللي بغات شي حاجه البنات تخلينا ميساج بريفي في لاباج. راه كنصيفطوا لجميع المدن المغربيه وكنصيفطوا في فابور. واللي غدوز منكم كومونت شهر 12 غيكون عندها
الحق انها تشارك معنا في طنبوله وما تعرف الحد يكون معها وتكون هي الرابحه. حرام عليك، وعيت ما نطلب فيك وريني. فاطمه الزهراء ما عرفتش حبيبه ديالي شنو بغيتي. لا يخطيك حمد الله. فوزافي با دي موديل اوروبيان سيل فو بلي. سوسو خلينا ميساج بريفي، سينون دخلي لاباج ديالنا bijouteriefatine.com غتلقاي كاع لي موديل. سيمو هادشي عيار 18. غنوريكم البنات يا غنوريكم هاد لونسومبل ديال العش اللي كيجي بحال هكا، اللي كيجي غزال في لا شين بوندونتيف لي بوكل او لا باغ، واللي الثمن ديالو 4199 درهم. انا غنلبس لكم لا باغ باش تشوفوا كيفاش كيجي. فوالا الثمن ديال لونسومبل 4199 درهم، يعني 84,000 ريال. ها هما 4199 درهم. شكرا من اللي قلتي بالريال. نورا حبيبه ديالي راه كنحاول نقول بالريال، ولكن انا راه عندي مشكل مع الريال، كنخاف نخطا. هذاك الشيء علاش كنقول بالدرهم اللي عارفه. كاين اوسي هاد لونسومبل اللي كيجي بلدي، كيجي بحال هكا لا باغ لي بوكل او لا شين بوندونتيف اللي الثمن ديالو 3599 درهم بلا شين ديال شوبار اللي غليظه. فوالا كيفاش كيجي لا باغ ديالو ملبوس. هذا 3599 يعني 72,000 ريال. ها هو البنات اللي بغات تعرف الثمن ديال كل حاجه بوحديتها تخلي لنا غير ميساج بريفي ومرحبا بيهم. غزلان هادو رانا قلت لك 599 درهم لا شين بوندونتيف، لي بوكل 799 ولا باغ ولا غورميت 599. بغيت نوريكم هادي لا غورميت. فوالا هذا البنات واحد لونسومبل اللي فريمون رائع. مريم هشام واخا كلمتي ليا مريم اخويا عافاك. كلمه مريم. هاد لونسومبل كيستاهل انني نلبسو لكم، هذاك الشيء علاش عيطت على مريم تلبسو ليا. لبسيني عافاك. وي حسنا بالنسبه حبيبه ديالي للحلقات ها هما كيفاش كيتلبسوا. شفتي ما عندهمش سداده، كيتخشاو هكا، كيتخشى العمود ديالهم وكيتجروا هكا، وها هي اللبسه ديالهم كتجي بحال هكا. كيجيو زوينين فريمون. ولكن هاد لونسومبل اللي غادي نوريكم اللي هاد لونسومبل ديال الحضور ديال النهار الكبير، هذا بالنسبه للناس اللي كيسولوني بغاو دي كادو لعيالاتهم ولا يلا غادي نتزوجوا كيبغيو دي باغور، فهاد لونسومبل بارفي. Merci Mariam. C'est bon ça. هانتوما البنات regardez-moi هاد لونسومبل شحال غزال. هادشي نحيدو هادي. مريم سدات لينا سنسله على سنسله مي بون غادي نديبانيو ريوسنا. فوالا كيجي نحيد هادي سي ميو. شحال ديال واش ديال الذهب سناء وحبيبه ديالي. هادشي كامل اللي كنوريك راه ذهب 18 كاره. فوالا صافي سي بون. هانتوما البنات شوفوا معايا لونسومبل كيفاش كيجي كامل، كيجي فريمون غزال غزال غزال. هانتوما ها لا باغ كتجي بحال هكا. فوالا لا غورميت كيفاش كتجي غزاله. لا بوكل كتجي بحال هكا، ولا شين بوندونتيف كتجي على هاد الشكل. هذا لونسومبل كامل الثمن ديالو 11199 يعني 1,024,000 ريال. فيها لا باغ
لا شين بوندونتيف او لي بوكل كلاس خطير زوين غيان نادير والله. هاد لونسومبل واخا نبقاو نهضروا عليه حتى الغدا في الصباح ما غاديش نوفيو حقه حيت فريمون غزال. شوفي لا باك كيفاش كتجي فنه. كوشاد فاتشي حبيبه ديالي. بالنسبه للاشياء اللي مكتوبه فيها السميه كنصيبوها سور كوموند 1699 يعني 34,000 ريال. نزهه واخا عامر حجر ولكن راه لا كلاس. بيتر جون واخا مرحبا. ميرسي وي ما رمزي. كوثر الا بغيتي حبيبه ديالي تعرفي البري ديال كل حاجه دخلي عندنا البريفي. ياه ام فاطمه ما كذبتيش. البنات اللي بغاو يعرفوا لا بوكل كيفاش كتلبس فها هي كتلبس على هذا الشكل. وراه بزاف الناس كيقولوا راه كتضر ولا شي حاجه مي لا راه ما كتضرك ما والو. فوالا كتجي بحال هكا. نعاود نلبس لاشين ديالي. نعم امنيه حبيبه ديالي. مبلغه هاجر سلامكم يوصل للبنات وحده الفاتين كونوا هانيين. دايوغ راه تكون كتفرج في اللايف واخا عيانه راه ما كتفلتش اللايف. بيير ميرسي. تمن عافاك زوين الله يخليك. بغيت شي واحد كادو في هذا راس العام. شكرا بزاف. حسنا مرحبا بك حبيبه ديالي. راه قلت لك الا بغيتي شي حاجه غير خلينا ميساج بريفي. بغيت 24 نجوم ما فهمتش حبيبه ديالي. ميرسي. البنات جو بونس كو راه فات ساعه فتها. سلام اختي بغيت غورميت امراه تعافك وتكون مكتوبه فيها سميتها شحال وشكرا. الا بغيتي سميه غورميت فيها سميه كنصيبوا لك سور كومون. البنات ما تنساوش الطنبوله اللي كاينه في لا فان دو موا. ما بغاش تسد ليا. هانتوما البنات كيفاش كتجي بحال هكا. فريمون هاد لاشين كتجي زوينه. يوسف سيدي حنا كاينين في ستات في قيصريه الرجاء الشاويه وكنديروا توصيل جميع المدن المغربيه. جيم بيان كونسيبت بيجوتري فاتين. ميرسي جميله. حلفتي الا بغات تسد. سي كومبيان اون اورو سيل فو بلي. شهرزاد هاد لا شين بوندونتيف اون اورو سا كوت بريسك 60 اورو. حسنه تسهلي حسن منه حبيبه ديالي. تيفا اني كنجاوبوا على كاع لي ميساج سور واتساب غير كنتعطلوا عليكم وصافي. سمحوا لينا حيت كاينين لي ميساج بزاف. اونفان غادي نوريكم البنات هاد لونسومبل ديال الحضور حيت بزاف الناس كيطلبوا منا دي زونسومبل اللي يكونوا ديال الحضور. انا غادي نوريكم هذا ديال الحضور بامتياز غزال. فوالا فيه لا باغ اللي كيجي على هذا الشكل. لو براسلي كيجي بحال هكا. لا شين بوندونتيف كتجي بحال هكا. فوالا غنستعنوا بكاع اليدين. اي لا بوك لي بوك اللي كيجيو على هذا الشكل. ها هو لونسومبل كيجي كامل بحال هكا. نحاول نحط هذا هنا. طيب ها هو لونسومبل البنات كامل. هذا الثمن ديالو 23,000 درهم و799 يعني 2,000,000 و 3700 و76,000 ريال. 2,000,000 و 76,000 ريال
كيجي بحال هكا 2,076,000 ريال البنات. فريمون غزال هذا. وديال الحضور هادو هما لي زونسومبل ديال الحضور كيكونوا عامرين وعاطيين العين. اوسي كاينين لي شواغوفسكي اللي بزاف الناس كيطلبوا يشوفوهم شاك لايف، انا غنحاول نوريكم. ميسلينا فوالا كتجي بحال هكا. كاين هاد لو بلو سيال كون هاني كتجي بحال هكا. هذا كيدير 399 درهم. كاين هاد لو بلون حتى البيض ديالو غزال ها هو. باردون البنات، هذا حتى هو كيدير 399 درهم. كاين هاد الفيغ اللي بالبابيون حتى هو كيدير 399 درهم. كاين هاد البلو ها هو 399 درهم كالعاده. ما عرفتش هاد الناس اللي كيدخلوا اللايف باش يعايروا ما عندهم ما يدير. ها هي. كاين هاد الغوج اللي فيه هذا لارجونتي ما فيش الدوغي حتى هو كيدير 399 درهم بهاد لابتي. ام فاطمه الزهراء لونسومبل ديال الحضور كيدير 23,000 درهم و799 درهم. كاين اوسي هاد البلو اللي بالخميسه كيجي حتى هو بحال هكا. وكاين هاد لو فيولي كلير اللي كيجي بحال هكا حتى هو 399 درهم. الكولي كامل ام فاطمه الزهراء 23,799 درهم. لا كليونط اللي بغات تعاود تشوف لي شين بوندونتيف ديال ايه الكرسي فوالا كاينه هادي لي سيركل وكاينه هادي لي اوفر 799 درهم يعني 15,000 ريال. مازال البنات نورمالمون اللايف كتكون في ساعه وانا فت ساعه ب8 ديال الدقائق. نبغي نقول لكم سمحوا لي بزاف لما جاوبتكمش على لي كومونتير ديالكم حيت لي كومونتير كيهربوا بزاف. اللي انتريسي البنات بشي حاجه ولا بغات تعرف شي انفورماسيون il suffit انها تخلي لنا ميساج بريفي في لاباج ولا في الواتساب وكنجاوبوكم كاملين. غنعاود نوريكم البرومو ديال الغيفيون اللي راه ستوك ليميتي. البنات حاولوا انكم تاخذوها حيت فريمون غزاله. لا شي بوندونتيف فوالا كيفاش كتجي بحال هكا في العنق كتجي لاصقه وزوينه ب 599 درهم. لا بوك اللي كتجي بحال هكا 799 درهم باردون. ولا غورميت اللي كيجيو فيها حتى هي هاد لي بيرل ب 599. لونسومبل كامل كيجيكم ب 1999 درهم 40,000 ريال. اونسومبل غزال زوين. ولا خديتو كيكون عندكم الحظ انكم تشاركوا في الطومبوله اللي فيها اون شين بوندونتيف او دي بوكل ديال الخميسه اللي هما هادو اللي الثمن ديال لي بوكل 899 والثمن ديال لاشين 699. الا دوزتي كوموند شهر 12 تقدري انتي ولا نتا تكونوا من المحظوظين انكم تربحوهم فابور بلا ريال بلا جوج. مرحبا بكم البنات، ان شاء الله موعدنا الاربع الماجيه مع 6 العشيه. تبقاو على خير ولا لا يخطيكم علينا ومرحبا بكم معنا.